بيان دابا ندوزو البارتي 2 اللي هي الشونجمون دو فاريابل. الشونجمون دو فاريابل تا هو كيساعدنا بزاف باش نحسبو لانتيغرال. دونك بلا ما نطولو ندوزو للتيوريم. التيوريم تا هي بسيطه بزاف، كيقول لك سوا اف معرفه من اي نحو ار اي واحد الفونكسيون في معرفه من جي نحو ار اي اون بيجيكسيون دو كلاس سي ان. بيجيكسيون يعني تقابليه. بيان ودي كلاس سي ان pour tout à B appartient à J. Très bien. شنو هي البيجيكسيون؟ F bijective. Alors quel que soit واحد Y appartient مثلا معرفة من F معرفة من EF. Quel que soit Y appartient à F ديال S ديال E. Donc il existe unique X appartient à شنو؟ E tel que F دو X تيكال à Y. تقابل بصفة عامة أي صورة عندها سابق وحيد. تخي بيان، هذا هو المعنى ديال التقابل أو البيجيكسيون. دونك قال لك سوا اف او في بحيث تكون بيجيكسيون دو كلاس سي ان. كلاس سي ان يعني اف او في خصهم يكونوا ديريفابل، اف بريم او في بريم يكونوا كونتيني، و اف او في تكونوا كونتيني. دونك فاش تكون اف او في كونتيني اولا فاش كنقولوا ان اف او في ديريفابل دونك راه فيها الكونتينيتي. تخي بيان. pour tout à B appartient à J. قال لك l'intégral ديال في دو A ديال في دو B ديال f دو x ديال x égale à l'intégral دو AB f دو في دو t fois f prime دو t d دو t. très bien. شوفوا دابا الديمونستراسيون اللي هي سهله بزاف. دونك نفس الجمله f دي في بيجيكسيون دو كلاس سي 1 f دو كلاس سي 1 بلا ما نعاودوها. دونك غنديرو posons grande F et primitive de petit f. Donc معرفة من إياك. donc quel que soit x partout nous هاي grande f prime de x égale de t f de x. très bien. donc f primitive يعني هي الدالة الأصلية ديال f، يعني عندنا هاد العبارة صحيحة. دونك لا قلت لك f دو ديال مركب دالتين f دو في دو t، وهذه درت لها بريم، درت لها الاشتقاق ديالها. شنو غادي تساوي؟ عندنا الاشتقاق ديال جيرون اف بريم لو اكس ايتيغالا اف بريم لو اكس فوا جي بريم لو اف دو اكس. بيان نفس القضيه غنديرو الاشتقاق ديال هاد الداله اللي هي في بريم لو تي فوا grande f prime دو في دو تي، وهذه هي عندنا في بريم دو تي فوا f دو في دو تي، عوضنا x بفي دو تي. بيان دونك بوزون نفترضو اولا نحطو نعتبر ان x يتيغالا في بيان نعتبرو ان الدالة في دو تي x égale في دو تي. très bien. donc
إلا درت لك دي دو إكس اشتقيت على تي، على دي دو تي غتعطينا في بريم دو تي. دونك دي دو إكس غادي تساوي لينا في بريم دو تي فوا دي دو تي. لهنا الأمور واضحة. دونك إلا كان تي إيكالا أ، تي إيكالا أ، تي إيكالا بي، شنو غيستلزم لينا؟ بأن في إلا كان تي كيساوي أ دونك إكس شنو غادي يساوي؟ غيساوي فيلو أ، ها هي درنا هنا. ولا كان تي كيساوي بي دونك إكس شنو غيساوي؟ فيلو بي. دونك ما علينا دابا غير نعوضو غنلقاو نفس النتيجة. دونك هادي اف دو في دو دو تي كتساوي غروند اف دو اكس، عوضناها. وهذه هي الدالة الأصلية ديال لانتيغرال ديال اس من ا ل بي. قلنا معرف مثلا نديرو ليه هو ا بي. ا بي ديال اس ديال الدالة اللي هي هادي اف لو في دو تي ياك فوا في بريم دو تي فوا دي دو تي فوا دي دو تي اللي كتساوي كذلك ا غادي نعوضوها بفي دو ا، بي غادي نعوضها في دو بي، يا و في دو اف دو في دو تي، في دو تي هو اكس دونك غنعوضو في دو تي باكس دونك هي اف دو اكس، وهاد في بريم دو تي فوا دي دو تي هو شنو هو دي دو اكس. دونك نفسها بيان. دونك هادي هي هادي، دونك هادي هي هادي. قدونا نديرو 1 اف دو اكس. باش نفهمو هادشي كتر غادي نديرو اكزرسيس. اكزرسيس ساهل بيان. اولا هاد ليكزومبل، هاد ليكزومبل اللي عطيتكم هاد الداله قلت لكم جبدوا لي الداله الاصليه، راه صعيب باش تجبدوا الداله الاصليه ديالها ياك. دونك كنت غنستعنوا ب شونجو فاريابل، يعني تغيير المتغير، تغيير المتغير. شونجو فاريابل هي كنغيروا المتغير. طيب دونك لا لاحظتوا مزيان عندنا كوس على بويسونس 3. دونك غنفترضوا بان اكس بوزو اكس تيكالا كوس دو تي، كوس دو تي. بيان. دونك دي دو اكس سيغ دي دو تي غيساوي شنو هو الاشتقاق ديال الكوس؟ الاشتقاق ديال الكوس هو موان سين سين كوس موان سين كوس. الاشتقاق كيكون بحال هكا ديريفابل، والبريميتيف كتكون على هذا الشكل اتجاه المعاكس بريميتيف. بيان. دونك حنا بغينا الاشتقاق، دونك هو الكوس هو موان سين دو تي، كيستلزم لينا بان دي دو اكس تيكالا موان دي دو تي سينيس دو تي. تخيل. دونك فاش كيكون عندنا كيمشي من 0 ل بي سيغ 2، دونك تي تيكالا بي سيغ 2 و تي ايكالا 0. دونك فاش كيكون تي ايكالا بي سيغ 2 دونك اكس غادي يولي يساوي لينا الكود ديال بي سيغ 2 اللي هو شحال؟ اللي هو 0. ياك وانا لاحظت بي سيغ 2 هي هادي، دونك فاش كنديرو الكوس هو هذا، دونك هنا 0 و دي دو 0 تي ايكالا 0، دونك اكس ايكالا كوس دو 0، كوس دو 0 هو هذا، دونك ايكالا 1. ياك دونك دابا المرحله الاخيره اللي هي شنو هي
نعوضو الشونج دو فاريابل ديالنا، وهادي الكوز اكس على بويسونس 3 ايكالا كوز على بويسونس 3 دو تي. طيب سهل. دونك غوند اف دو اكس يتيغال الكوس هو لانتيغرال، عندنا نديرو شونج فاريابل دونك زيرو غتولي ان. عندكم تقلبوا عاوتاني هادو، ما تقلبوهمش. عندك الفوق بي سير دو دير الفوق زيرو، عندك لتحت زيرو دير ان لتحت، ما تقلبهمش. واخا يبانلك هذا هو الكبير دونك خليه هو لتحت كيف ما كان هاد الترتيب، خليه نفس الترتيب. عندنا الكوس هو شنو؟ هو اكس على بويسونس 3، والسين فوا دي دو تي هي موان دي دو اكس. دونك غنضرب هنا بدي دو اكس وموان غنديرها هنا وغنخرج انا كاع من لانتيغرال. موان زا كتخرج حيت كونستونت. طيب دونك دابا سهلت القضيه. دونك الداله الاساسيه ديال اكس على بويسونس 3 هي شناهي؟ هي اكس على بويسونس 4 سور 4 من 1 ل 0. دونك تساوي موان ديال اكس دونك 0 على بويسونس 4 سور 4 موان 1 على بويسونس 4 سور 4 اللي غادي غتمشي 0. دونك غتبقى لينا موان مع الموان تولي بليس اللي هي 1 سور 4. كما كتشوفوا ساعدنا بزاف هاد الشونج دو فاريابل باش نحسبوا هاد الانتيغرال اللي شويه كان صعيب.